مرحبا. في هذا الفيديو غادي ننتقلوا للصفحة 84 مع لورتوغراف في الوحدة الثالثة الأسبوع الثالث عشر والرابع عشر. دونك الدرس تابع للدرس ديال الكونجيغيزون. عندنا لاكور دو بارتيسيب باسي دي فيرب دو تروازيام جروب. غادي نشوفوا كيفاش كيتوافق البارتيسيب باسي كيتوافق مع لو سوجي. دونك لوبجيكتيف هو savoir accorder le participe passé des verbes du troisième groupe conjugués avec les auxiliaires être et avoir. يعني نتعرفوا كيفاش نأكورديو يعني نوافقوا البارتيسيب باسي ديال الأفعال المجموعة الثالثة ملي كتكونجيغيو مع لوكسيليير être و avoir. بالنسبة للبرانسيب ديال هاد الدرس هو البرانسيب ديال لي فيرب دو بروميير جروب و دو دوزيام جروب، يعني مكاينش شي فرق. يكفي انني نعرف نستخرج لو بارتيسيب باسي ديال لو فيرب. الا عرفت نستخرج لو بارتيسيب باسي ديال الفيرب غادي نعرف ناكوردي لو فيرب. J'observe et je découvre. L'orchestre est venu à l'heure. Les invités sont venus de loin. La mariée est partie avec son mari. Ils sont partis en voyage. Le grand-père a offert des bijoux à Chouaïra. Les femmes ont offert des bijoux à Chouaïra. Je manipule et je réfléchis. Donc, quel verbe est conjugué dans les phrases A et B? Je connais le verbe اللي عندنا conjugué في la phrase A ou B. في A, عندنا l'orchestre est venu à l'heure. في B, عندنا les invités sont venus de loin. Donc, le verbe conjugué اللي عندنا هو le verbe venir. Venir, أتى. فعل أتى, venir. السؤال الثاني قالك à quel temps est-il conjugué? avec quel auxiliaire؟ يعني فيها جوج أسئلة. السؤال جوج فيه جوج أسئلة. السؤال الأول شنو هو الزمن اللي مصرف فيه؟ دونك راه مصرف في لو باسي كومبوزي باين، حيت عندي لوكسيليير و البارتيسيب باسي. والسؤال الثاني قالك avec quel auxiliaire؟ اش من auxiliaire استعملنا، واش avoir ولا être؟ دونك لاحظتوا بأن عندنا est venu sont venus، دونك استعملنا l'auxiliaire être. La question numéro 3, justifie les terminaisons des participes passés dans les phrases A et B, puis les terminaisons des participes passés des phrases C et D. قال لك علل النهاية ديال البارتيسيب باسي في الجملتين A و B اللي شفناهم دابا، ثم ديال لي فراز سي دي اللي جاو موراهم. دونك نشوفهم بعد هذا. دونك عندنا لا ماريي est partie avec son mari. Ils sont partis en voyage. Donc, في C D عندنا le verbe partir. Verbe partir. حتى هو verbe de troisième groupe. وكتلاحظوا بأن راهم conjugués حتى هو مع l'auxiliaire être. est parti sont partis. مزيان. لا شك أنكم عقلتوا بالنسبة للدروس السابقة ملي كنكونجيغيو لي فيرب دو بروميير جروب دو دوزيام جروب في الباسي كومبوزي، قلنا بأنه ملي كيكون عندنا لوكسيليير être لو بارتيسيب باسي ساكورد، يعني كيتوافق، يعني كيتبدل. غادي نشوفوا هنا دابا في هاد لي فراز شنو عندنا لوركستر اي فيني ا لور. لوركستر يعني هاد لو سوجي راه ماسكولين سينغولي. لاحظوا بأن فيني ما زدنا ليش اس ديال بلوريال حيت راه سينغولي، كنهضروا على واحد ماشي بزاف، وما زدناش حتى الاو ديال فيمينا حيت هاد لوركستر كنقولوا ان اوركستر ماسكولين ماشي فيمينا. دونك هنا عندنا لوكسيليير اتر ولكن سينغولي ماسكولين، ما زدنا لا او لا اس. ندوزو للجمله الثانيه لي زانفيتي سون فونو دو لوان. دونك عندنا لي زانفيتي هنا راه في البلوريال، بلوريال ماسكولين ماشي بلوريال فيمينا. على داك الشيء فونو زدنا ليها اس في الاخر حيت راهم كونجيغي افيك لوكسيليير اتر. دونك ملي كيكون عندي لوكسيليير اتر كنبقى نشوف واش عندي سينغوليير ولا بلوريال ماسكولين ولا فيمينا. دونك انا لي زانفيتي سون فونو زدنا اس حيت راه في بلوريال. سي لا ماريي اي بارتي افيك سون ماري. لاحظوا انا بارتي زدنا ليها او. علاش؟ حيت عندي هاد لو فيرب كيتكونجيغا مع لوكسيليير اتر و لو سوجي راه فيمينا، لا ماريي انثى بنت.
مرأة la mariée لداكشي زدنا E. D ils sont partis en voyage. ذهبوا في رحلة. دونك هنا ذهبوا يعني هم ils على داكشي زدنا S. دونك لاحظوا مزيان مع لوكسيليير être كنبقى نشوف شنو عندي مزيان. إلا كان عندي السينغولير ماسكولين ما عنديش مشكل ما كنزيد والو. إلا عندي البلوريال خصني نزيد اس، وإلا عندي بلوريال فيمينا خصني نزيد او و اس في نفس الوقت. هذا الشيء مع لوكسيليير اتر فقط. إذن هنا في الجواب غادي نقولو les participes des verbes s'accordent avec le sujet car le verbe est conjugué avec l'auxiliaire être. باش ما نطولوش بزاف يعني البارتيسيب باسي راه كيتاكورد يعني كيتشونجا كيتبدل النهايه ديالو. النهايه ديالو كيتبدل كياخذوا الاس ولا او الى اخره. علاش؟ لانهم كونجيغي افيك لوكسيليير être. La question numéro 4 قالك explique les terminaisons des participes passés des phrases e et f. غادي نقراو الجمله e و f ونشوفوا les terminaisons ديالهم. دونك عندنا e le grand-père a offert des bijoux à شهيرة. الجد أهدى مجوهرات لشهيرة. Donc لاحظوا le verbe عندنا a offert. C'est le verbe offrir. A offert. نشوفوا F. Les femmes ont offert des bijoux à شهيرة. النساء. Donc لاحظوا الأولى في الأ كان عندي le grand-père يعني الجد masculin singulier يعني واحد فقط. أما في الجملة الثانية عندنا les femmes النساء pluriel féminin pluriel féminin. مع ذلك لاحظوا لو فيرب اون اوفير يعني هذيك اوفير ما زدنا ليه لا اس ديال البلوريال لا او ديال الفيمينا. دي بيجو اشويغ. دونك هنا قال لك اكسبليك لي تيرمينيزون. علاش؟ دونك علاش هنا ما درناش الاس ديال البلوريال والاو ديال الفيمينا؟ دونك تو سامبلومون علاش؟ لان هاد لو فيرب هذا راه كونجيغي افيك لوكسيليير افوار، وهذا الشيء قلناه مع لي فيرب دو بروميير جروب و لي فيرب دو دوزيام جروب. دونك نفس القاعده. دونك ملي كيكون عندي لوكسيليير افوار ما كيكونش لاكور. لاكور كيكون فقط الا كان عندي l'auxiliaire être. La question numéro 5. Réécrire les phrases en remplaçant le sujet souligné par le sujet en gras. Donc عطاونا الجمل قال لك غادي تبدل هذاك لو سوجي هذاك الفاعل اللي عندي عليه السطر غادي نبدلوه بهذاك اللي داروه اون غرا يعني بخط غليظ. دونك عندي لا فامي ا reçu des présents. العائلة استقبلت هدايا. غادي نحيدو هذيك لا فامي ونبدلوها بلي بارون دو بيبي. دونك les parents du bébé ont reçu des présents. ont reçu. دونك شنو غتبدل فقط لوكسيليير. لوكسيليير هو اللي غيتشونجا. كان ا غيولي اون. اما البارتيسيب باسي ما غاديش يتشونجا واخا ولا بلوريال. لأن مع l'auxiliaire avoir قلنا ne s'accorde pas avec l'auxiliaire avoir. Donc فقط l'auxiliaire هو اللي غيتبدل. B. Le garçon est venu en voiture. الطفل أتى في السيارة. Donc لاحظوا هنا est venu راه مكونجيغي في الباسي كومبوزي avec l'auxiliaire être. Donc إلا وقع شي تغيير راه ممكن البارتيسيب باسي يتبدل. دونك كانت عندي لو غارسون ولات لي غارسون. انتقلنا من السينغولير من المفرد للبلوريال الجمع. دونك هنا لي غارسون غادي نبدلو بعدا لوكسيليير اي غادي تولي سون. اي غتولي سون و فونو غادي نزيدو ليها اس حيت ولا عندي بلوريال دابا البلوريال مع لوكسيليير اتر. دونك غادي نقولو لي غارسون سون فونو اون فواتور. سي il est né hier. ولدت يوم امس. هي و لو فيرب ني راه conjugué avec l'auxiliaire être i. نلاحظوا لو سوجي كان ال يعني هي غادي نبدلوه بال هن يعني الجمع ديال المؤنث. دونك غادي نبدلو لوكسيليير غادي يولي سون ال سون وهاديك ني غادي نزيدو ليها فقط اس. فقط اس لان ما بدلناش الفيمينا بقى هو ولكن غادي نزيدو اس ديال البلوريال. غادي نقولو elles sont nées hier. Je retiens. Rappel. Le participe passé conjugué avec l'auxiliaire avoir ne s'accorde pas avec le sujet.
دونك هنا داروا لك رابيل تذكير فقط لان هذا الشيء ديجا شفناه. إذن قالك لو بارتيسيب باسي ملي كيكون كونجيغي مع لوكسيلير افوار نو ساكورد با افيك لو سوجي ما كيوافقش الفاعل، بغا يكون ماسكولا ولا فيمينا ولا سينغولي ولا بلوريال ما كيتبدلش، ما كياخدش العلامه ديال البلوريال او ديال الفيمينا. اكزامبل جي دي لا فيريتي، nous avons dit la vérité، قلت الحقيقة، قلنا الحقيقة. دونك البارتيسيب باسي بقى هو دي ما زدناش الاسم ملي حولنا البلوريال. Le participe passé conjugué avec l'auxiliaire être s'accorde en genre et en nombre avec le sujet. هنا قال لك ملي كيكون عندي الفيرب كونجيغي مع لوكسيلير être هنا كيتوافق مع لو سوجي في الجنس والعدد. يعني البارتيسيب باسي كيوافق الفاعل في الجنس والعدد، يعني في البلوريال سينغولير ماسكولين فيمينان. أعطونا مثال ils sont venus à la fête، جئنا إلى الحفلة. لاحظوا هذيك فوني بارتيسيب باسي زدنا ليها او اس، علاش؟ لحقاش لو فيرب مكونجيغي افيك لوكسيلير اتر وراه في الجمع المؤنث بلوريال فيمينا بلوريال كنزيدو او اس ملي كيكون عندنا لوكسيلير اتر. Les verbes du troisième groupe sont irréguliers et les terminaisons sont nombreuses. Il faut donc apprendre les participes passés de ces verbes. قالك الافعال ديال المجموعه الثالثه كتسمى irrégulier غير منتظمه. لي تيرمينيزون ديالهم عديده، عندهم بزاف ديال لي تيرمينيزون ماشي بحال بروميي جروب و دوزيام جروب. Il faut donc apprendre les participes passés de ces verbes. كل ما علينا ان نحفظوهم فقط، ما كاينش قاعده باش تستخرج البارتيسيب باسي بسهوله، وهذا الشيء قلناه في الحصه ديال لا كونجيغيزون. La majorité des verbes du troisième groupe en IR se termine par I. قال لك الأغلبية ديال الأفعال المجموعة الثالثة اللي كتسالى بالإي إر البارتيسيب باسي ديالهم كيتسالى إي، بحال مونتير، كويير، سورتير، بارتير إتسيتيرا. دونك هاد الترمينيزون ديال البارتيسيب باسي كيتسالى بالإي. هاو عطاو لكم بارتير بارتي، سورتير سورتي. هاديك ريوسي خطأ فقط. réussir ماشي verbe de troisième groupe، réussir verbe de deuxième groupe. دونك دخلوه تماك بالخطأ فقط. قالك مي اتونسيون كورير كورو، هادشي شفناه. كورير حتى هو كيتسالى بإي إر ولكن البارتيسيب باسي ديالو كيتسالى بالأو. revenir حتى هو كيتسالى بالإي إر ولكن البارتيسيب باسي ديالو كيتسالى بالأو revenu. offrir حتى هو كيتسالى بإي إر ولكن البارتيسيب باسي ديالو كيتسالى تي. على هادشي كيتسموا irrégulier، يعني ما عندوش قاعده، واخا كيتسالوا باي ار ولكن ما في البارتيسيب باسي ديالو ماشي بالضروره يتسالى بالاي. هادشي قلنا خصو يتحفظ. قالك دوطخ فيرب كورون ا كونيتر، بعض الافعال الاخرى المتداوله اللي خصنا نعرفوهم. دير البارتيسيب باسي ديالو هو دي، écrire هو écrit، lire هو lu. دونك هادشي خصو يتحفظ، يعني خصك تبقى تشد لا ليست ديال لي فيرب troisième groupe وتحفظ البارتيسيب باسي ديالهم. جو مونطرين اونتور لو بارتيسيب باسي كي كونفيان. إذن غادي نحاولو نجربو شويه. قالك احط بخط البارتيسيب باسي المناسب. لا فامي دي ديت ou bien la famille a dit de jolies paroles à la cérémonie. دونك عندي لا فامي فيمينا ولكن عندي لوكسيليير افوار، دونك ما كاينش لاكور، غادي ناخدو دي بلا E, بلا ES. B, mes amis, vous êtes allés, donc c'est une question, mes amis, vous êtes allés au mariage. Donc mes amis أنا شكون اللي كيهضر؟ إناث. الإناث النساء هما اللي كيهضروا، حيت أمي لاحظوا بأن أمي راه عندها أو، يعني صديقاتي عندها أو وراه في البلوريال. دونك vous êtes عندي لوكسيليير être. دونك اش غادي ناخدو في البارتيسيب باسي؟ غادي ناخدو البارتيسيب باسي اللي كيوافق البلوريال فيمينا. دونك غادي ناخدو اللي عندها او اس، يعني اخر وحده. دونك vous êtes allés au mariage، vous êtes allés au mariage، هل ذهبتن الى حفل الزفاف. دونك غادي ناخدو اخر وحده او اس. سي mon oncle et papa sont، دونك لاحظوا عندي لوكسيليير être.
دونك خصني نشوف لو سوجي. دونك لو سوجي عندي مون اونكل اي بابا، عمي وابي، يعني راهم بلوريال جوج بيهم. دونك سون ريفوني، هاد عمي وابي راهم مذكر دونك سانغولي، دونك ما غاديش يكون عندي الاو ديال الفيمينا، غادي يكون عندي فقط الاس ديال البلوريال. دونك غادي نقول مون اونكل اي بابا سون ريفوني، هذيك اللي عندها اس اخر وحده فيهم، دو لا سيريموني دو باتيم، عادوا من حفلة العقيقة. L'exercice numéro 7, dans les phrases suivantes, accorde les participes passés quand cela est nécessaire. قالك في الجمل التالية وافق البارتيسيب باسي إذا كان هذا ضروريا، يعني خصنا حنا نزيدو التغييرات اللي غيوقعوا إلا كانوا، أما إلا ما كانوش ما نديرو والو. دونك عندنا nous avons dit toutes les remarques. nous avons عندنا l'auxiliaire avoir ما كاينش لاكور، دونك غيبقى هكاك nous avons dit toutes les remarques. B, les traiteurs ont fait différents plats. Les traiteurs ont fait différents plats. Donc on a l'auxiliaire avoir les wa ont, donc ما غاديش يكون عندي تغيير. On a l'auxiliaire le participe passé ne s'accorde pas avec l'auxiliaire avoir. C, la mariée est bien reçue par la famille de son mari. Donc on a عندي l'auxiliaire être اللي هو i. Donc خصنا نشوف le sujet. Le sujet هو la mariée أنثى féminin. féminin singulier. دونك هنا غادي يوقع لي تغيير واحد اللي هو الاو. الاو باش نعرف بان راها فيمينا. دونك غنقول لا ماري اي بيان روسو ونزيد ليها او par la famille de son mari. Je m'évalue. Écris correctement les participes passés. قالك اكتب بشكل صحيح les participes passés des verbes اللي عندنا entre parenthèses. Ils sont, le verbe partir, ensemble chez le coiffeur. دونك لاحظوا انا عندي l'auxiliaire être اللي هو sont و لو سوجي راه في البلوريال، بلوريال سانغولير، بلوريال ماسكولين بلوريال. دونك غادي نقول ils sont partis، نحيدو ار ونردو بلاصتو اس ديال البلوريال، حيت هذا من الافعال اللي كيتسالاو باي ار. قلنا الافعال اللي كيتسالاو باي ار البارتيسيب باسي ديالهم كيتسالى في اغلب الحالات كيتسالى باي. بي لا كوافوز ا، دونك عندي لوكسيليير افوار، دونك ما غاديش يكون عندي لاكور، ما غاديش يكون لاكور. دونك فيغ خصنا نعرف البارتيسيب باسي ديالو. دونك فيغ شفناه في الكونجيغيزون، قلنا لوكسيليير البارتيسيب باسي ديال هذا لو فيرب هذا هو في اف ا اي تي. دونك غادي نقول لا كوافوز ا في une très belle coiffure de mariée. Une très belle coiffure de mariée. C'est nous avons accueillir chaleureusement nos invités. نفس الشيء تقريبا، هنا عندنا l'auxiliaire avoir وعندنا le verbe accueillir. accueillir verbe de troisième groupe كيتسالى ب er. دونك البارتيسيب باسي ديالو غادي يتسالى بالاي وما غاديش يكون لاكور، ما غاديش يكون لاكور. دونك غادي نقولوا nous avons accueilli chaleureusement nos invités. D, elle est revenue très heureuse de cette soirée. هي elle مؤنث féminin. دونك عندي l'auxiliaire être، دونك غادي يكون عندي لاكور. دونك غادي نقول elle est revenue، وهاديك revenue نزيدو ليها او في الاخر حيت الفيمينا هو اللي كيهضر اولا اللي كنهضروا عليه. او tu as، دونك عندي l'auxiliaire avoir le verbe offrir. دونك البارتيسيب باسي ديال هاد لو فيرب هو offert، شفناه. دونك غادي نقول tu as offert وما كاينش لاكور، tu as offert les plus beaux cadeaux، ما كاينش لاكور حيت l'auxiliaire avoir. Exercice numéro 9, remplace les sujets en gras par ceux entre parenthèses et réécrit la phrase attention aux accords. قالك عاود كتب لنا هاد الجمل، ولكن غادي تبدل هذاك لو سوجي اللي عندنا اون غرا بخط غليظ تبدلو بهذاك اللي عندنا بين قوسين. دونك عندنا لا فراز ا il a construit ces salles il y a très longtemps. دونك غادي نبدلو il اللي راه في السانغولير ب ال ديال البلوريال، ولكن ما غادي يوقع حتى شي تغيير على حقاش عندنا لوكسيليير افوار. دونك غادي تبدل فقط لوكسيليير كان ا غادي يولي اون. غادي نقول ils ont construit ces salles il y a très longtemps. دونك البارتيسيب باسي ما عنديش لاكور، ولكن راه ملي كنبدل لو سوجي كتبدل فقط لوكسيليير. عندكم تبقاو تخليو كلشي هكاك. دونك لوكسيليير راه خصو يتبدل، لوكسيليير راه كيتبدل ضروري.
ولكن البارتيسيب باسي هو اللي ما كيتبدلش. B. Elle est allée à la campagne la semaine dernière. Elle est allée à la campagne la semaine dernière. Donc كانت عندي il هي غادي نبدلوها ب il هم ذكور، كانت بنت غادي نردوه ذكور جمع. دونك لوكسيليير اللي عندي هو être، دونك غادي تبدل لوكسيليير وتبدل معاه البارتيسيب باسي. دونك غادي نقولوا ils sont allés، ils sont allés، ولكن هذيك allés نحيدو ليها الاو اللي كانت فيمينا ونزيدو ليها الاس ديال البلوريال. كانت عندها او حيت كانت فيمينا، دابا ما بقاش فيمينا بقى ولا ماسكولا، ولكن غادي نزيدو الاس ديال البلوريال. دونك غادي تولي ils sont allés à la campagne la semaine dernière. آخر جملة la maman a endormi le petit bébé dans son nouveau lait. إذن أول حاجة نلاحظو بأن عندي لوكسيليير افواغ. دونك ملي كيكون عندي لوكسيليير افواغ نعاودها ونكررها، ما كاينش لاكور ديال بارتيسيب باسي، فقط غادي نبدل لوكسيليير. دونك كانت عندي لا مامون ا غادي تولي لي فييت ont endormi le petit bébé dans son nouveau lait. مزيان. إذن سالينا هاد الدرس. إذن كما قلت في السابق لاكور كيكون عندي مع لوكسيليير اتر ومع لوكسيليير افواغ ما كاينش لاكور. دونك الا كان عندي لوكسيليير اتر خصني نرد البال لو سوجي، خصني ندير لاكور ديال البارتيسيب باسي مع لو سوجي. هذه هي القاعده، وهذا الشيء شفناه مع لي فيرب دو بروميير جروب ومع لي فيرب دو دوزيام جروب. إن كان هذا كل شيء، شكرا على المتابعة وإلى اللقاء في فيديو آخر.